الاعصاب ديالنا وتخرجوا لنا اخبار اللي عرفوا راه الناس راه بعاد عليه، صحابو، عائلته، والديه، خوته، قرابو، الناس اللي تيبغيو، الناس اللي ما تيبغيوش، كلشي بعيد عليه، كلشي ما عارف شنو واقع. تتنزلوا خبر تترونوا الشعب، تترونوه. please الله يرحم لكم الوالدين، صبروا، راه اللي غيكون حنا قابلينه، mais غير ما تلعبوش لنا بالاعصاب ديالنا وما تمرضوناش please. راه ماشي حنايا في موقف وقت دابا ديال المرض ولا ديال باغيين تبيعوا ولا باغيين ترونوا على ظهر هذا الخبر هذا، mais كونوا معقولين شويه، كونوا حسوا بعباد الله، ما تكونوش ما عندكمش احساس. so please غير تسناو. وبالنسبة les fans ديالو ولا الناس ديالو تيصيفطوا ليا ولا صحابو ولا كاع اللي تيبغيوه، راه مازال ما كاين والو. هاد الساعة هادي مازال ما خرجت حتى شي قرار، مازال واش قبلوا ليه الكفاله ولا ما قبلوش الكفاله، مازال ما كايناش. so الله يرحم لكم والديكم لما حسوا بينا وحسوا بعائلته وحسوا بصحابة وحسوا ب les fans ديالو. so هذاك الخبر اللي غتروج به الدعوة ما عندك لاش تخرجوا please. الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. السلام عليكم. انا اليوم درت la vidéo للتضامن مع سعد المجرد ولد بلادي. بغيت نطلب طلب من كاع المغاربة وكاع الجمهور ديال سعد، وحتى اللي ماشي جمهور ديال سعد، الله يسهل عليكم ما تبقاوش تثقوا باي حاجة كتكتبها الصحافة الصفراء غير باش تبيع، غير باش تبيع. كتشوف عنوان باغي غير تبيعو فيه سعد صافي، عباد الله تيدخلوا باغي غير تبيع. واش كاين شي واحد artiste قد الدنيا تبارك الله، الله يحفظه، داير concert قد الدنيا وفي باري في le Palais des Congrès وغادي ينوض وغادي يدير هاد الفعلة؟ Est-ce que c'est logique؟ Non, ce n'est pas logique. الله يسهل عليكم، soyez نتوما soyez logiques، فكروا فيها بالعقل. ما يمكنش هادي مؤامرة ضد سعد من طرف فنانين، من طرف شي وحدين ما نعرف لي واحد ليهم سعد هنايا، بغاو يطيحوه، بغاو يهبطوه للارض، لحقاش جاهم واحد من المغرب اللي دار لهم قرباله وصل لبلايص ما قدروش يوصلوا ليها. وقفوا مع ولد بلادكم اللي وصل بالاغنيه المغربية لبلايص ديال الرفيع اللي ما عمرهم وصلوا بها الناس الاخرين.